السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول نبدا معكم فقرة جديدة سميتها الحلقة بالفرنسي لان. نبداو على بركة الله. نكتب لكم القواعد. الحلقة سميت الفقرة اللي نخدموها سميتها الحلقة بالفرنسي انا. الشروط تاعها اش خاصها تكون؟ انا غنشرح لكم الشروط تاعها تصنتوي. انا غنشرح لكم الشروط تاعها ومورا غندوزو للتمارين التطبيقية تصنتوي. قالت لي تكون مجموعة هي ان انصامبل مزودة يعني مني بقانوني تركيب داخليين متفقين اطوال والتي. يعني هاي مزودة بقانوني تركيب داخليين هما اطوال والتي. هذا هو الرمز باش كيترمز ليه. متفقين. دابا نبداو بالقاعدة هاي. نقول يعني اون دي كو نقول ان اطوال تي حلقة إذا وافقت إذا كان متحققين الشروط التالية. ركزوا معايا في هاد الشروط. الشرط الأول خاص تكون اطوال زمرة تبادلية. خاصها تكون زمرة تبادلية. خاص تكون زمرة تبادلية. الشرط الثاني خاص يكون القانون تجميعي يعني اسوسياتيف. خاص يكون القانون تجميعي في متفقين. الشرط الثالث خاصها تكون القانون توزيعي بالنسبة للقانون اطوال في بالنسبة للقانون اطوال غندير لي اطوال في متفقين لحد معايا في هادشي ولا لا؟ متفقين معايا لحد دابا؟ فهمتوا؟ بالإضافة إلا كانت القانون بالإضافة لذلك إلا كان القانون تبادلي فإننا نقول أن اطوال حلقة تبادلية. متفقين؟ وإذا كان القانون كيقبل عنصر محايد نقول أن الحلقة اطوال واحدية. أنا نكتب لكم القواعد فهمتوا ياك؟ نقول ولا غنديرو إذا كان يعني بالإضافة لهاد الشروط هادو اللي قلت لك. بالإضافة لهاد ثلاثة شروط. إذا كان اطوال حلقة يعني حلقة يعني متحققين هاد الشروط ثلاثة. إلا كانوا محققين لك هاد الشروط ثلاثة اطوال حلقة. وانتم متفقين ولا لا؟ متفقين. والقانون يقبل عنصر محايد نسموه مثلا. محايد نسموه كينتمي الحلقة كينتمي للجروب مجموعة مجموعة ولا فاش غنديرو غنحيدو نخليو كيقبل عنصر محايد مثلا. وداك العنصر المحايد ضروري خصو يكون كينتمي للمجموعة اللي تخدم فيها. متفقين. فاصلة نقول
ولا اش غادي غنديرو؟ فإننا نقول على أن أ إطوال تي حلقة واحدية، حلقة واحدية. متفقين دابا معايا ولا لا؟ شوفوا معايا مزيان. إلا كان القانون تي كيقبل عنصر محايد، إطوال تي كتكون حلقة واحدية. متفقين؟ وعاوتاني إذا كان إطوال تي حلقة والقانون تي تبادلي، فإننا نقول على أن إطوال تي حلقة تبادلية. سمحوا لي، تبادلية. نعاود نقول لكم خلاصة هادشي. إلا كانوا محققين لك 3 شروط كتقول إطوال تي حلقة، بالإضافة يعني كانوا زايدين عليهم شروط أخرين، يعني كان القانون تي تبادلي كتقول الحلقة حلقة تبادلية. وبالإضافة إلى ذلك إلا كان القانون تي كيقبل عنصر محايد كتقول أن الحلقة إطوال تي حلقة واحدية. ودابا متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غنمسح السبورة باش نحاول نقول لكم بعض الملاحظات فهمتوا لي فيهم. عافاكم كتبوا هاد القواعد، حاولوا تكتبوهم في ورقة باش باش ندوز الأمثلة والتمارين التطبيقات. خاص ضروري كل هاد الشروط تكونوا كاتبينهم. متفقين؟ دابا غنمسح السبورة باش نحاول ندوز لكم بعض الملاحظات. صنتوني في بعض الملاحظات. غنكتبو ملاحظات، بعض الملاحظات. هاي كيقولك غالبا ما نرمز للقانون إطوال غالبا ما كنسميوه جمعيا، ما كنرمزو ليه غالبا، ما كنرمزو لهاد القانون إطوال كنرمزو ليه غالبا ما نرمز لهاد القانون إطوال جمعيا. كيفاش جمعيا؟ يعني كنرمزو ليه بالرمز زائد. جمعيا يعني الرمز زائد. دابا قال لك غالبا ما نرمز للقانون إطوال جمعيا يعني زائد. تصنت شنو هي جمعيا؟ جمعيا هي تصنتو لي حق بغا نقول لكم واحد الملحوظه قبيله سيدي ما قلتها لكم بالفرنسي. تصنتو شنو هي حلقه واحديه؟ واحديه هي اونيتير، ولا اونيفير. اغلبيه كيسميوها اونيتير، انو اونيتير. عقلوا عليها، حلقه واحديه بالفرنسي انو اونيتير، حلقه واحديه انو اونيتير. عقلوا عليها، حلقه تبادليه انو كوميتاتيف، زمره تبادليه ان جروب كوميتاتيف. تي توزيعي بالنسبه للاطوال قلنا في الحصه السابقه يعني تي ديستريبيتيف باغ لا لوا بارابور لا لوا اطوال. هذا القانون تي توزيعي بالنسبه للقانون اطوال هي لا لوا تي ديستريبيتيف باغ لا لوا اطوال ولا بارابور لا لوا اطوال. متفقين ولا لا؟ متفقين لحد دابا في المصطلحات بالفرنسي. متفقين. دابا غنحاول نكملو هنا. دابا هادشي اللي كنت باغي نقول لكم، باغي نقولهم لكم بالفرنسي، نعاود نكررهم لكم. قلت لكم حلقه واحديه هي اون انو اونيتير، حلقه تبادليه هي اون انو كوميتاتيف. متفقين؟ زمره تبادليه هي ان جروب كوميتاتيف. تي توزيع بالنسبه للقانون اطوال
يعني هي تي اي ديستريبيتيف بارابور لا لوا ايطوال. متفقين؟ دابا اش قال دابا غالبا اش قال دابا؟ قال لك غالبا ما نرمز للقانون ايطوال جمعيا. جمعيا هي كيتسمى اديتيف، كيتسمى اديتيف كيتسمى اديتيف. نكمل لكم هذا القانون، هذا ايطوال كيترمز ليه قانون الجمع، قانون كيتسمى قانون جمعيا يعني اديتيف، لا لوا اديتيف كيترمز ليه قانون بلوس. غالبا في التمارين كيترمز هذا القانون ايطوال كيترمز ليه جمعيا بلوس، يعني كيتسمى اديتيف بالفرنسي. متفقين؟ ونرمز للعنصر المحايد، ولا غنديرو سمحوا لي، والعنصر المحايد للزمرة اش غتولي في بلاصة ايطوال؟ ا بلوس. متفقين؟ دابا غتولي سمحوا لي، دابا غتولي في بلاصة ا كانت عندك ا ايطوال تي، هذه كاملة حلقة، ولكن ا ايطوال فقط ا ايطوال هي الزمرة، ماشي ا ايطوال تي كاملة زمرة، حقاش الزمرة اش قريناها؟ الزمرة قريناها بحال هكا كيترمز لها جي ايطوال ولا جي تي، بحال كيش كيترمز لها. دابا انت عندك ا ايطوال يعني غدير ا ايطوال، ا ايطوال زمرة، هذه الزمرة كيش كدير، هذه الزمرة هنا. الا كانت ا ايطوال تي حلقة الوغ ا ايطوال راه زمرة تبادلية، لحقاش خصنا نكون الا كانت ا ايطوال تي حلقة اوتوماتيكمون انت كتستنتج بلي ا ايطوال راه زمرة تبادلية. علاش؟ لحقاش داخله مع الشروط تاع الحلقة، كوش ما كانش غادا تكون ا ايطوال تي حلقة. متفقين؟ دابا نكملو ونرمز شوفوا قالك كنرمزو للقانون ايطوال بالجمع بلوس، والعنصر المحايد للزمرة ا مزود بقانون التركيب داخلي اللي هو بلوس بالرمز صفر، ونسميه صفر الحلقة، ونسميه يعني زيرو دو لانو، نسميه صفر الحلقة. شافتين؟ ونسميه صفر الحلقة. ها عقلوا عليه مزيان، عقلوا على هادي مزيان. شافتين؟ ونرمز هذا تصنتوا ليا، هذا قانون، هذا إلا قانون أول ولا الثاني؟ قانون إيطوال، قانون أول. إذا هنا خصنا نديرو نرمز للقانون الأول إيطوال جمعيا، يعني بالرمز زائد، يعني غالبا ما كنرمزو ليه بالرمز الجمع. متفقين؟ دابا وصلنا لفقرة أخرى، قالك ونرمز للقانون الثاني. دابا سمحوا لي، فين هو هنا الوا دوزيام لوا؟ هنا ها هو التي. باش كنرمزو ليه؟ بالضرب، كنرمزو ليه بالرمز ضرب، هاي بالرمز ضرب، وكنسميوه قانون ضربي. بحال دابا هذا قانون جمعي. شوفوا سمحوا لي، شوف تصنتوا انا غنكتبها لكم هنا. الجمع كيتسمى قانون جمعي، شنو هو قانون جمعي؟ يعني لوا اديتيف، ضرب قانون ضربي. تصنتوا لي دابا قانون ضربي اش كنسميوه بالفرنسي؟ ان لوا ميلتيتاتيف. هذا ان لوا اديتيف وهذا ان لوا ميلتيتاتيف. الزمرة التبادلية. سمحوا لي قلنا بين الشروط تاع الحلقة انها خصها تكون في الاول زمرة تبادلية. شنو هو الشروط تاع الزمرة التبادلية؟ لقيتو عقل الشروط تاع الزمرة التبادلية وان خاص يكون القانون
اطوال. اش قلنا في خاصية بوين؟ قلنا خاص تكون اطوال زمرة تبادلية. هاد اللي بغات تكون زمرة تبادلية شنو هما الشروط تاعو؟ نعاود نذكروهم. خاص يكون اطوال تجميعي، اطوال كيقبل عنصر محايد، اطوال كيقبل عنصر مماثل. متفقين؟ ولا كل عنصر اكس من القانون ولا من المجموعة يقبل عنصر مماثل، يقبل عنصر مماثل. متفقين؟ ولا كل عنصر اكس خديتيه له مماثل، يعني عنده مماثل. متفقين؟ هادشي كامل راه شفناه. بالاضافه الى ذلك الا كان قانون تبادلي فاننا نقول ان اطوال زمرة تبادليه. داكشي كامل راني شارحو، رجعوا على الفيديوهات السابقين راه غتلقاوهم. متفقين؟ دابا نكملو على بركة الله. نكملو هنا. تصنتو لي اش قلنا؟ كنرمزو اشنو نرمز للقانون الثاني بالرمز الضرب. هاي وللعنصر المحايد هنا كنرمزو للعنصر المحايد فاش؟ هنا العنصر المحايد في الزمرة مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. هنا العنصر المحايد فاش؟ مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. إذا وجد يعني لا لقيناه إذا وجد يعني لا لقيتي كيترمز ليه باش؟ بالرمز شنو العنصر المحايد في الضرب؟ هو واحد. ديرها باينة، خاصكم تكونوا عارفينها. العنصر المحايد بالنسبة للضرب هو واحد، ونسميه وحدة الحلقة. علاش قلنا العنصر المحايد هو واحد؟ لحقاش اكس كتضربها في اي عنصر في واحد كتعطيك اكس نفسها. اكس كتضربها في اي عدد كتبقى اكس نفسها. اما بالنسبة للجمع اكس كتزيد عليها الصفر، اي عنصر زدتي عليه الصفر كيبقى عطاك هو نفسه. نعاود نذكرو بالعنصر المحايد. العنصر المحايد قلنا خاص يكون اكس اطوال او كتساوي اكس. متفقين؟ ولا او اطوال اكس كتساوي اكس. ولكن الا كان القانون تبادلي كنكتفيو بعلاقة وحدة، هذه اللي تحديد عنصر محايد. خاصكم تكونوا عارفينها. متفقين؟ حنا دابا ما غرضناش حنا دابا غرضنا هو انك تعرف الا كان رمز القانون اطوال ترمز ليه جمعيا، يعني كان القانون تجميعي، يعني كان القانون جمعي. اش كدير؟ العنصر المحايد لدى الزمرة مزودة بقانون تركيب داخلي بلس كيكون هو الصفر، وكتسمى صفر الحلقة. هذا هو اللي خصك تعرف من خلال هذه الملحوظة. اللي خاصك تعرف من خلال هذه الملحوظة هذا ان القانون اطوال غالبا ما كيترمز ليه بالرمز جمع. ولا ترمز ليه بالرمز جمع عرف راه العنصر المحايد فيه غيكون هو صفر، وكيتسمى صفر الحلقة. متفقين؟ والقانون الثاني الا ترمز ليه بالرمز الضرب، العنصر المحايد تاعو الا لقيتيه بالنسبة ل مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب كيترمز ليه بالرمز واحد، وكيتسمى وحدة الحلقة. ودابا متفقين ولا لا؟ ودابا متفقين في هذه ولا لا؟ متفقين حتى في الملحوظة اللي قلت. متفقين؟ دابا غنحاول نستحسن برك، نحاول نكمل لكم ملاحظات اخرين. دابا تصنتو لي دابا اش غتولي عندك؟ دابا غادي اصبح لدينا اش ولا عندنا؟ ولات عندنا مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس والضرب. علاش؟ حقاش قلنا القانون اطوال كيترمز ليه غالبا بالجمع، والقانون تي كيترمز ليه بالضرب. متفقين؟ الا عطينا هاد الرموز هادو اش غيولي عندك؟ غتولي عندك اصبح لدينا هادي، ولات عندك هادي. متفقين؟ هادي هي كنقولوا لها حلقة. اصبح لدينا هذه حلقة، يعني ولات عندك مزودة بقانون تركيب داخلي بلس واطوال، هي كنقولوا لها حلقة. كنقولوا لها حلقة إذا كان عندنا القانون الأول خاصها تكون مزودة بقانون تركيب داخلي بلس زمرة تبادلية. حنا غنكتبوها
متفقين. شنو هو الشروط تاع الزمرة التبادلية؟ غنكتبهم لنا الشروط تاع الزمرة التبادلية. ها شروط تاع الزمرة التبادلية أن خاص يكون القانون بلس. أولا خاص يكون القانون بلس تجميعي. متفقين. الشرط الثاني خاص يكون القانون بلس يقبل عنصر محايد. الشرط الثالث خاص يكون القانون بلس يقبل عنصر مماثل. ولا سمحوا لي، ولا اش غنديرو، خاص يكون كل عنصر خديتي اكس من المجموعة أ، من المجموعة اللي خدامين فيها، له مماثل اكس بريم. متفقين لحد دابا فهاد؟ زيادة على ذلك خاص يكون القانون بلس تبادلي. حنا نتأكدو من هاد الشروط بالعقل، نتأكدو منهم. ركزو معايا دابا. بلس يمشي غيكون تجميع، بما ان هذه حلقة، بما ان ولات عندك ا بلس اطوال حلقة، اوتوماتيكمون ملي كتكون عندك ا بلس اطوال حلقة راك كتستنتج مع راسك كتقول بما ان ا بلس مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب حلقة، اوتوماتيكمون كتستنتج بلي ا بلس راه تكون زمرة تبادلية، حقاش من الشروط كيف تقول، وكتقول بما ان ا بلس زمرة تبادلية فانه غيكون عندنا هاد 4 الشروط. متفقين؟ هاد 4 شروط. الشرط الاول بلس تجميعي. كيفاش بلس تجميعي؟ يعني بلس تجميعي يعني انه غنكتبهم لكم بلس تجميعي يعني انه غنكتبهم لكم هنا بلس تجميعي يعني انه لكل اكس ايكغيك زد كينتمي لأ المجموعة اللي خدام فيها أ أس 3، حقاش عندنا 3 العناصر. عندك أسدي اكس زائد إيكغيك زائد زد اش كتساوي؟ كتساوي اكس زائد إيكغيك زائد زد. هادي خاصكم تكونوا عارفين، هادي بلس تجميع يعني كيكون عندك هاد الشرط هذا. متفقين؟ دابا غنحيد بلس تجميع ونخلي هاد الشرط هذا. دابا عوض بلس تجميع كيفيت انا بهاد الشرط هذا. متفقين؟ اش ضفنا على ذلك قلنا بلس كيقبل عنصر محايد. شنو هو العنصر المحايد بالنسبة للجمع؟ هو صفر اللي سميناه حنا صفر الحلقة. متفقين؟ شنو هو الشرط الثاني غنقولو راه كاين واحد الصفر اللي كينتمي لأ، يعني هو العنصر المحايد. عوض ما ندير درت الصفر، علاش؟ حقاش عنصر محايد في أ مزود بقانون تركيب داخلي بلس اش قلنا قبيله هو الصفر، وكنسميوه الصفر الحلقة. متفقين؟ دابا هنا اش كتكتب الشرط الثاني؟ راه كاين واحد عنصر محايد، عوض ما ندير راه يوجد واحد او كينتمي لأ، خاصني نقلب عليه. زعما كي قلت راه كاين واحد الزيرو اللي هو كينتمي لهاد المجموعة هادي، بحيث لكل اكس ينتمي لمجموعة أ لدينا عندك اسيدي صفر زائد اكس يساوي اكس زائد صفر تساوي اكس. لحقاش قانون باقي دابا قلناه راه تبادلي. علاش كتبت هادي وكتبت هادي وكتبت كتساوي اكس؟ واش كان قانون تبادلي كنت غنديرها هادي كتساوي اكس. واخا بليس كتعرفوه التبادلي راه معروف الجمع راه تبادلي. واش دابا متفقين معايا في هادي ولا لا؟ ولا غتكتب هادي كتساوي اكس و اكس زائد صفر كتساوي اكس، راه بحال. ها الشرط الثاني كتبتو. متفقين؟ دابا ركزوا معايا نكمل لكم. الشرط الثالث شنو هو الشرط الثالث؟ قلنا كل عنصر اكس من أ له مماثل اكس بريم. يعني الشرط الثالث شنو خاصنا نكتبو لكل اكس، كل عنصر اكس كينتمي لأ راه يوجد واحد اكس بريم اللي هو تيساوي شنو العنصر الوحيد بالنسبة للجمع؟ هو المقابل تاعو اللي هو ناقص اكس، اللي هو تيساوي ناقص اكس ينتمي الى أ. عوض ما ندير هنا اكس بريم كيساوي ناقص اكس ينتمي أ، غندير سدي راه يوجد واحد ناقص اكس كينتمي لأ. كذلك هنا عوض ما ندير يوجد واحد او اللي هو تيساوي زيرو اللي هو العنصر المحايد اللي هو تينتمي لأ، شنو غندير راه كاين واحد الزيرو كينتمي لأ. واش دابا متفاهمين لحد معايا في هادشي اللي كنقول ولا لا؟ متفقين؟
دابا بحيث فاصل النقطة بحيث هاي إكس زائد ناقص إكس كتساوي صفر الحلقة، و ناقص إكس زائد إكس كتساوي صفر. متفقين لحد معايا فهادشي اللي درت؟ متفقين. بالإضافة لذلك قلنا القانون الجمع تبادلي، يعني خاص تكون لكل إكس و إكغيك وينتميان إلى أ أو كاري خاص تكون إكس زائد إكغيك كتساوي إكغيك زائد إكس. متفقين. دابا أنا سمحولي عوض ما غنكتب هاد الشروط هادو ونكتب عليها الزبرة تبادلية، غنحاول ندير هاد الشروط هادو ملي درتهم قدام. متفقين. بقى واحد الشرط آخر اللي كتبتو بويلي شنو هو؟ خاص يكون دي تجميعي في أ. خاص يكون الشرط القانون الثالث قلت لكم خاص يكون رجعوا الفيديو شويه دوك القواعد اللي كنتو مكتبو اللي قلت لكم كتبو قبل ما نمسح السبوره، رجعوا الفيديو شويه يلاه راكم غتلقاوها. رجعوا الفيديو شويه يلاه راكم غتلقاوها. اش قلنا فيه قلنا القانون الثالث خاص يكون تجميعي. قلنا القانون الثالث خاص يكون تجميعي، يعني الضرب خاص يكون جميعي. ركزوا معايا، الضرب جميعي يعني اش؟ يعني لكل اكس إكغيك زد ينتميان أ أس 3 عندك ما يلي إكس فوا إكغيك فوا زد اش كتساوي؟ إكس فوا إكغيك فوا زد. متفقين؟ كاين اللي غيدير هادي، كاين اللي غيقول مع راسو عوض هادي غنكتب أنا بحق إكس إكغيك زد كتساوي إكس إكغيك زد، حقاش الضرب إكس إكغيك في زد هي إكغيك زد. واش متفقين لحد دابا؟ هذا الرمز هذا كنتو كتقراو في الثامنة وفي الكاتريام. متفقين؟ كاين اللي غيقول عوض هاد الرمز هذا غنرمز ليه بحق. متفقين؟ كاين اللي غيقول عوض مع هذا الرمز غيعطي بحق إكس إكغيك زد تتساوي إكس إكغيك زد بحق غير. اش قلنا الشرط الاخر؟ دابا هادو هما 4 شروط تاع الحلقة صافي، ولكن باقي واحد الشرط نسيناه. تاع الحلقة هو أن خاص يكون الطي توزيعي بالنسبة للأطوال، يعني خاص يكون الضرب توزيعي بالنسبة للقانون أطوال. يعني كيفاش خاصك دير؟ يعني خاص يكون الضرب هنا توزيعي بالنسبة للقانون الجمع ماشي القانون أطوال، حقاش عندك بلاصة أطوال ولات عندك جمع وفي بلاصتي ولات عندك ضرب، يعني خاص يكون الضرب توزيعي بالنسبة للقانون الجمع. اشنو غنديرو؟ لدينا هاي لكل إكس و إكغيك و زد ينتميان أ أس 3 تساوي عندك إكس فوا إكغيك زائد زد اش تساوي؟ إكس فوا إكغيك زائد إكس فوا زد، و إكس سمحولي هو هاي إكغيك زائد زد فوا إكس تتساوي إكس فوا إكغيك بليس. لا سمحولي شوف غنشرو غنقادو. شوف كتحط إكغيك هي الأولى، فاش إكس كتحط إكغيك كتبعها إكس زائد زد كتبعها إكس. واخا إلا غيقول فيكم الضرب راه تبادلي، ولكن إلا كان سمحولي كنعطيكم قانون آخر وما كانش تبادلي اش كنتو غديرو؟ كنتو خصكم تحتفظو بنفس الترتيب إكغيك إكس. متفقين؟ اش قلت لكم في الفيديو السابق؟ قلت لكم في الفيديو السابق إلا كان القانون تبادلي يكفيكم استعمال علاقة واحدة، متفقين؟ دابا كاين شي واحد فيكم عوض هاد الضرب هذا اش غيدير في الضرب؟ غيدير يعوض الضرب غيدير بحال شوفوا تبعوا معايا مزيان هاديك كي غيدير لها. دابا هادي فاهمين فيها غنمسحها باش تحاول تشد لكم كي غيدير لها. شوف غيدير بحال هذا زد إكس إكغيك زائد زد اش تساوي؟ إكس إكغيك زائد إكس زد، بحال هنا غيكتب بحال إكغيك زائد إكس زائد زد عفوا إكس اش كتساوي؟ إكغيك إكس زائد زد إكس بحال غيكتب. واش دابا متفقين لحد معايا ولا لا؟ هاد الخاصية اش كتسمى؟ هاد الخاصية كتسمى موضوعات بنية الحلقة. هاد الخاصية هادو مشيو قدامكم كتسمى
كتسمى موضوعات بنية الحلقة. موضوعات بنية الحلقة. متفقين؟ سمحوا لي بغيت نقول لكم واحد القضية. هذيك القضية ديال قبيله قلنا واحد كيتسمى وحدة الحلقة في الدار. وحدة الحلقة مزودة بطعم تركيب داخلي الدار. هاد الواحد اش كيقول وحدة الحلقة سني بالفرنسي. هي بالفرنسي هاد واحد كيتسمى وحدة الحلقة. سميتها بالفرنسي ان اليمون، يعني واحد هو عنصر كيتسمى وحدة الحلقة، يعني ان اليمون اونيتي دو لانو. اونيتي دو لانو. وحدة الحلقة هي اونيتي دو لانو. اونيتي دو لانو. صفر الحلقة هو زيرو دو لانو. وحدة الحلقة هو اونيتي دو لانو. متفقين؟ دابا غنحاول ندوز لكم واحد امثله مضاده. تصنتوا ليه. غنحاول نمسح السبوره. دابا نكتب امثله مضاده. تصنتوا لي مزيان في الامثله. دابا ناخذ المثال الاول. شوفوا هاو زد مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس والضرب و كيو مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس والضرب و سي مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس والضرب. كاين اللي غيقول لي هنا حتى ان مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس والضرب. ولكن سمحوا لي هنا، واش ان بلس زمرة تبادلية؟ واش هي اصلا زمرة؟ اصلا ان بلس ماشي زمرة. علاش؟ لحقاش كل عنصر كينتمي ان ليس له مماثل. ناخذ مثلا اكس. غنلقاو مماثل اكس في المجموعة ان مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس. اش كدير؟ كنديرو اكس زائد اكس بريم كتساوي واحد العنصر محايد. عنصر محايد بالنسبة للجمع شناهو؟ هو الصفر. برافو. اذا اكس بريم شحال كتساوي؟ هي ناقص اكس. ودابا ناقص اكس كتنتمي لان ما كتنتميش لان. الو ان مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس ليست زمرة. ومنه هذه راه ليست حلقة. فاهمين لحد معايا فهادشي اللي كندير ولا؟ متفقين؟ غنحاول نساعد السبورة. المهم هادو كاملين كشفناهم. صافي. انا دابا غنحاول نمشي لكم ونحاول نعطيكم مثال في هذا. صافي. دابا نكمل لكم. و باقا المجموعة ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس و فوا والضرب. هادو حلقتان تبادليتان ولا حلقتان تبادلية. حلقتان تبادلية واحدية وحدتها واحد. علاش؟ انا نشرح لكم علاش. حلقتان تبادلية واحدية. انا نشرح لكم. حلقة شنو هو الشروط تاع الحلقة؟ الشرط الاول خاصها تكون ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس. غناخدو مثلا هاد المجموعة هادي ار مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس والضرب مزودة بقانونين تركيبين داخليين هو بلس والضرب. غنحاولو نبينو حلقة. وتصنتو لي مزيان كتحاول تبينو حلقة. خاص يكون القانون الاول، خاص يكون الشرط الاول اللي هو شرط اساسي ار مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس خاصها تكون زمرة تبادلية. هادي راه فعلا زمرة تبادلية. علاش؟ انا نكتب لكم علاش. لحقاش اولا عندك بلس جميع. كيفاش قبيله ملي كتبت لكم دابا قبيله كتبت لكم بلس على الجميع. ثانيا عندك بلس له عنصر محايد اللي هو الصفر. ثالث كل عنصر اكس من له مماثل اللي هو عطيني هنا هي ار، يعني غندير ار له مماثل اكس بريم اللي هو تيساوي ناقص اكس و بلس هو تبادلي.
شنو حنا دابا؟ يلاه شنو دابا؟ الو ار بلس ولا تبادليه، نفس القضيه غديرو في هاد الشيء هذا، تا هما غيكونوا تبادليه. في المجموعه سي غتاخد العناصر غتاخدهم اعداد عقديه، زائد واحد وزائد جوج وزائد ثلاثه، ما غتاخدش اكس واحد اكس جوج اكس ثلاثه. علاش؟ لحقاش اكس ويكغيك عناصر من زد، لحقاش عدد عقدي كيتكتب على شكل زد تساوي اكس زائد ايكغيك. متفقين. دابا نكملو. دابا حنا بينا ار بلس ولا تبادليه. الشرط الثاني اش قلنا؟ خاص يكون قانون الضرب تجميعي لدينا في تجميعي في ار. وريتكم قبيله علاش. يلاه دابا وريتكم قبيله علاش. لحقاش لكل اكس و ايكغيك و زد كينتميو ار، عندك اكس ايكغيك زد اش تتساوي شوف ما كفايش شي صافي نكمل لكم. لا غنرجع لكم سطر اكس ايكغيك قوس تسد قوس زد. متفقين فهاد؟ متفقين. بالاضافه لذلك عندنا في توزيعي على الجمع بالنسبه على الجمع ولا توزيعي بالنسبه للجمع في فاش. كاين غيقول لي فاش ار. علاش؟ لحقاش اكس طبيعة الحال لكل اكس و ايكغيك و زد كينتميو ار أس 3. عندك اكس ايكغيك زائد زد اش كتساوي؟ ها اكس ايكغيك زائد اكس زد. وعندك عاوتاني سيدي ايكغيك زائد اكس زائد زد، عفوا اكس كتساوي ايكغيك اكس زائد زد اكس، هادي كتساوي هادي. متفقين؟ الا كانوا تحققوا هاد الشروط اش كتقول فانها حلقه. متفقين؟ نمسح السبوره. دابا حنا بينا بلي ار بلس فوا حلقه. قالك تبادليه، يعني خاصك تبين ان الضرب تبادلي. غتقول لدينا في زياده على ذلك في تبادلي في ار. علاش؟ لحقاش لكل اكس ايكغيك ينتمي لار كاري، اكس ايكغيك هي ايكغيك في اكس، وعندنا العنصر المحايد في ار مزود بقانون تركيب داخلي الضرب هو واحد، يعني الضرب له عنصر محايد اللي هو واحد. الوغ فان هذه الحلقه حلقه تبادليه واحديه وحدتها واحد. صافي. متفقين؟ دابا غنحاول نمسح الصبور باش نحاول نكمل لكم ندوز لكم مجموعات اخرين. صنتوا لي. دابا غندوز المجموعه تاع المصفوفات. غندير لدينا ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس والضرب و ام 3 ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب. هادو كندير حلقتان تبادلي، حلقتين سمحوا لي واحديتان واش تبادليتان ولا لا؟ غير تبادليتان. علاش سيدي؟ لحقاش كي شفتو في الفيديو ديال التبادليه كنا بينا انه لكل ام و ام كينتميو ام دو ار ولا ام 3 ار، ام فوا ام راه كتخالف ان فوا ام. عقلو هادو ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب حلقتان واحديتان وغير تبادليتان. متفقين؟ غنمسح السبوره باش نحاول نكمل لكم. تصنتو وحدتهما على التوالي، يعني وحدة تعادل ووحدة تعادل. دابا شنو هي الوحدة تعادل؟ الوحدة تعادل هي اي كتساوي 1 0 0 1، وهادي شنو هي الوحدة تاعها؟ هو اي كتعطيك 1 0 0 كتحط واحد بحكا واحد بحك واحد بحك 0 0 الباقي كتديرو باصفار. ها صافي. متفقين حدا معايا في هادشي ولا لا اللي درت؟ متفقين.
دابا غنحاول ندوز لمجموعة أخرى، تصنتو ليا. غنمسح السبورة. دابا غندوز لمجموعة أخرى، تصنتو ليا في هاد المجموعة هادي. غنقولو ليكن ان ينتمي إلى ان اطوال. غندوز لمجموعة أصناف التكامل، يعني لي كلاس ديكيفالونس. ولا غنقول ليكن ان من ان اطوال. متفقين؟ غنقول لدينا هاي زد على ان زد مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب حلقة تبادلية واحدية وحدتها واحد بار. علاش؟ انا نشرح لكم علاش. لحقاش اول زد على ان زد مزودة بقانون تركيب زد على ان زد، هاي سمحوا لي، زد على ان زد مزودة بقانون تركيب داخلي بلس شنو هي هذه؟ راه زمرة تبادلية. رجعوا للفيديو السابق وغتشوفوا علاش. لحقاش قانون بلس جميع هنا، والقانون بلس كيقبل عنصر محايد هنا اللي هو الزيرو، الزيرو بار. وكل عنصر اكس من بلس له عنده المقابل تاعو. متفقين؟ عنده مماثل تاعو، يعني هو المقابل تاعو، يعني المقابل تاعو مماثل تاع اكس في المجموعة، راه هو المقابل تاعو، يعني هو ناقص اكس. متفقين؟ عقلوا عقلوا، كل عنصر من هذه المجموعة له مماثل. والشرط الثالث أن بلس تبادلي، إذا غنسجل بلي زد على ان زد مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس زمرة تبادلية. الشرط الثاني بلس جميعي. لا عفاكم سمحوا لي، الشرط الأول هاهو. الشرط الثاني غندوز الضرب، القانون الثالث الضرب خاص يكون جميعي، بين الضرب جميعي. شرط آخر الضرب خاص يكون توزيعي بالنسبة للجمع. هذا باينة، الضرب راه توزيعي بالنسبة للجمع. متفقين؟ الشرط الآخر الضرب خاص يكون تبادلي، راه باينة، الضرب راه تبادلي في هاد المجموعة هادي تاهي. الشرط الآخر الضرب خاص يكون يقبل عنصر محايد في المجموعة زد على ان زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. شنو العنصر المحايد هنا؟ هو واحد بار. واش متفقين لحد معايا في هادشي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نمسح السبورة وندوز لمجموعة أخرى. سمحوا لي كنت قلت لكم، كنت قلت قبيله زد على ان زد مزودة بقانون تركيب داخلي بلس الضرب. كنت قلت لكم هذا القانون الثالث، هذا راه القانون الثاني. شوفوا هذا القانون الأول وهذا القانون الثاني. عقلوا، هذا القانون الأول وهذا القانون الثاني. متفقين؟ دابا غنحاول نمسح السبورة باش ندوز لمجموعة أخرى. هاي لدينا اف تاع ار مجموعة الدوال العددية مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس اورو، يعني مركب دالتين. هذه ليست حلقة. كاين اللي غيقول لي فيكم علاش؟ لحقاش قانون رو ليس توزيعي. هاي لأن رو ليس توزيعي بالنسبة للقانون بلس. اللي باغي يعرف علاش يرجع الفيديو ديال السابق، يرجع الفيديو اللي درت فيه خاصية ديال التوزيعية، راني بينت علاش. متفقين؟ دابا غندوز لمثال أخير، صنتو لي مثال أخير. اف دو ار يعني مجموعة الدوال مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس والضرب. هذه حلقة واحدية تبادلية. علاش؟ نشرح لكم. وحدتها
الدالة هاي نسميها مثلا اف اكس تساوي واحد، بحال قلت هي اف دو اكس تساوي واحد. انا نشرح لكم علاش. الشرط الاول كلشي كيعرفو، خاص يكون تفهمتوا، ركزوا معايا مزيان. الشرط الاول كلشي فيكم عارف اش خاص يكون، خاصها تكون اف تاع ار مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بلس زمرة تبادلية. كلشي فيكم عارف خاص تكون اف تاع ار مزودة بقانون التركيب الداخلي هو بلس زمرة تبادلية. حنا نتحققوا منها واش زمرة تبادلية ولا لا. ركزوا معايا دابا تبعوا معايا دابا مزيان. دابا الشرط الاول، شنو هو الشرط الاول في الزمرة؟ هو خص يكون قانون بلس تجميعي. واش بلس تجميعي مجموعة تاع الدوال ولا لا؟ اجي نتاكدوا. مثلا الا خدينا لكل اف و جي و اش كتنتمي اف تاع ار واش ما غنلقاوش اف زائد جي زائد اش ما غاديش تساوي اف زائد جي زائد اش؟ ما غنلقاوهاش. الا خدينا واحد دول ثلاثه دول واش ما غنلقاوش هادو؟ راه باينين. الجمع ما غيأثرش لك على مجموعة تاع الدول. هنا الجمع راه كاين صحيحة، كلشي غيقول لي صحيحة فيكم متفقين. دابا حنا سالينا المرحلة الأولى. المرحلة الثانية بلس واش له عنصر محايد ولا لا؟ بالنسبة لهاد اف تاع ار نعم عنده عنصر محايد اللي هو الدالة المنعدمة اللي هو الصفر. غنديرو بلس له عنصر له عنصر محايد في اف في المجموعة اف تاع ار واللي كيتسمى الدالة هي المنعدمة، وكيترمز لها بحال هكا. هاي مثلا كيترمز لها طيطا، بحيث طيطا دو اكس كتساوي زيرو. ولا غندير طيطا هاك، طيطا نقاط من اكس نحو زيرو، يعني التطبيع يعني طيطا يعني صورة اكس هي زيرو. علاش؟ دابا مثلا الا درتو اف زائد طيطا واش ما غادي تساويش اف ولا لا؟ طيطا شنو هي طيطا؟ هي الدالة المنعدمة، هي طيطا دو اكس كتساوي زيرو. الوغ بما ان طيطا دو اكس كتساوي زيرو، طيطا الدالة المنعدمة بحال كتقول هاد طيطا غتساوي زيرو. انا نشرح لكم علاش. مثلا دابا شديتو هادي درتو لها اف درتو بحال زائد طيطا دو اكس، بغيت تبينا واش كتساوي اف دو اكس. هادي شحال هي؟ اف دو اكس زائد طيطا دو اكس اش كتساوي؟ سمحوا لي نعاود نكتب لكم. هاي نعاود نكتب لكم هنا هي اف دو اكس زائد طيطا دو اكس تتساوي اف دو اكس. طيطا دو اكس من خلال هاد الدالة هادي شحال؟ هي زيرو، يعني غتبقى اف دو اكس كتساوي اف دو اكس. ومنه الدالة المنعدمة هي العنصر المحايد في مجموعة الدوال العددية المعرفة من ار نحو ار. متفقين لحد دابا في هادشي ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نمسح السبور باش نحاول نكمل ليكم. دابا كي شفتو بويس كيقبل عنصر محايد متفقين. بغيت نفهم حاجة وحدة سمحوا لي. واش بلاتي تسناو نمسح لكم هادي باش نحاول نكتب لكم هنا. بغيت نفهم حاجة وحدة عافاكم. دابا بغيت نفهم حاجة وحدة، أنا بغيت نفهم صنتو لي. واش كل عنصر خديتيه من اف دو ار له مماثل ولا لا؟ اجي تيستيو صنتو لي. غنديرو لكل اكس كينتمي لدي دو اف، كينتمي لواحد دي دو اف تقدر تكون ار تقدر تكون فهمتي مجال دي دو اف مجموعة التالية. عندك اف دو اكس زائد اف كل عنصر من هذا واش له مماثل ولا لا؟ تصنتو لي تصنتو
كاين فيكم اللي غيقول لي راه بين اسد عنده مماثل اللي هو ناقص اف اللي هو المقابل تاعو. انا نشرح لكم تصنتوا لي. دابا نتوما اللي بغيتو تحددوا العنصر المماثل اش كنديرو اف زائد اف بريم كتساوي طيطا. انا نشرح لكم في حيث اف بريم ماشي هي المشتقه، راه هي مماثله اف. اف بريم ماشي هي المشتقه، راه هي مماثله اف. الله باش غدير غنسميها انا جي حيت ما تغلط لكم مع المشتقه. جي هي مماثله اف بالنسبه للقانون بلس هو طيطا. شنو هو طيطا؟ هو العنصر المحايد. متفقين دابا؟ شوفوا اف بلس جي كتساوي طيطا. هادي كيفاش كتحدد عنصر مماثل؟ كلشي عارف هاد القاعده. متفقين؟ كنديرو اف زائد اكس مولف نديرو اكس زائد اكس بريم كتساوي او. اكس انا عوضتها باف لحقاش خدام بمجموعه تاع الدوال. اكس بريم عوضتها بجي اللي هي الداله المماثله تاعها. هاد او عوضتها بطيطا اللي هو العنصر المحايد بالنسبه لهذا اف دو ار ار واللي هو كيتسمى الداله المنعدمه. متفقين؟ دابا غندخل اف زائد جي، غندخل لهم اكس اف زائد جي. اكس الكل اكس كتساوي طيطا اكس. هادي شحال هادي؟ اف زائد جي دخلت عليهم اكس كتساوي طيطا اكس. هاد اف زائد جي باش تولي عرفتي دخلت لهم اف دو اف باش تولي عرفتي دخلت لهم اكس باش تولي اف دو اكس. لحقاش هادي شنو المقصود تاع هادي؟ المقصود تاعها هي ان طيطا اكس كتساوي زيرو. هاد هو المقصود تاع هادي. متفقين؟ هادشي دخلت لنا اكس. هادي شحال اللي كلشي عارفه؟ هي اف دو اكس زائد جي دو اكس. طيطا اكس شحال؟ هي زيرو تتساوي زيرو. حنا اش بغينا حنا نجبدو؟ جي. اذا جي دو اكس اش غادي تساوي؟ غادي تساوي ناقص اف دو اكس ومنه اف ومنه جي اش كتساوي؟ ناقص اف ومنه جي اش كتساوي؟ ناقص اف. متفقين؟ دابا جي هي ناقص اف، جي هي ناقص اف. يعني شنو غنديرو؟ غنقولو مماثل اف في اف دو ار ار مزودة بقانون تركيب داخلي هو بلس هو موان اف. لحقاش مماثلة اف هنا كيشوفو معنا دابا في المثال هذا كانت هي جي والجي راه هي موان اف. متفقين؟ وهاد موان اف هي راه معرفة على هي معرفة هي معرفة من ار نحو ار. هاد موان اف هي معرفة على المجموعة اللي معرفة فيها اف. تصنتو دابا هاد دابا هاد اف في كاينه في مجموعة الدوال معرفة من ار نحو ار. الوغ حتى ناقص اف هي غتكون معرفة في اف. واش متفقين؟ تصنتو نعاود نشرح لكم ركزوا معايا. دابا اف راه معرفة على هاد المجال، يعني معرفة ماشي على هاد المجال عفوا معرفة في هاد المجموعة. اف راه كتنتمي لمجموعة تاع الدوال المعرفة من ار نحو ار. اذا فان مماثلتها هي غادا تكون معرفة هي غادا تكون كتنتمي اف دو ار نحو ار، يعني مجموعة الدوال العددية المعرفة من ار نحو ار. عقلوا اف مماثلة اف هي ناقص اف هي غتكون كتنتمي اف تاع ار ار. علاش؟ لحقاش ار كتنتمي اف تاع ار ار. لحقاش في العنصر المحايد كدير قاعدة كدير لكل اكس كينتمي لواحد المجموعة ا خاص تبين ان اكزيست واحد اكس بريم appartient à A tel que x plus x prime كتساوي العنصر المحايد. متفقين؟ يعني هاد اكس بريم خص تكون هي تنتمي ل A اللي هي المقابل. واش متفقين لحد دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ عقل ناقص اف شي كتنتمي لمجموعة تاع الدوال. متفقين؟ دابا غنحاول نكمل معاكم ركزوا معايا. دابا في اشنو كاين في القانون الثالث؟ كاين في دابا تصنتوا ليا سمحوا لي بغيت نزيد لكم واحد الشرط ثالث هنا. الشرط الثالث ها هو بين بلس اجتماعي له عنصر محايد بلس له عنصر مماثل اللي هو ناقص اف. متفقين؟ واش بلس تبادلي اف دو ار ار ولا لا؟ بغيتي تاكد غدير اف غتشوف اف
زائد شي، واش هي شي زائد اف ولا لا؟ ها هي اف زائد شي، هي شي زائد اف. متفقين؟ اذا بلس تبادلي، اذا اف دو ار ان مزوده بقانون داخلي و بلس زوراق تبادلي. احنا بينا الشرط الاول. دابا كي شفتو بان بينا ان اف دو ار ار يعني مجموعه الدول مزوده بقانون داخلي بلس زمرة تبادليه، غنحاول ندوزو للشرط الثاني. غنمسح هادي. دابا قالك حلقة واحدية تبادلية، حلقة واحدية تبادلية. دابا بينا الشرط الأول زمرة. الشرط الثاني شروط تاع الحلقة أنها خاصها تكون الشرط الأول خاص تكون زمرة تبادلية. الشرط الثاني كي خاص يكون ضرب تجميعي بالنسبة للقانون صدتو. الشرط الثاني خاص يكون هاد المجموعة الأخيرة يعني القانون الثاني خاص يكون تجميعي هاد المجموعة هادي يعني في حنا عندنا مجموعة الدول العددية. شنو غنديرو؟ نبين أن في تجميعي في مجموعة الدول العددية يعني اف دو ار ار. غندير لدينا صنتو باش نبينو أن الضرب التجميعي لكل اف والشي. المهم بلا ما نبين لكم ثم نهار الامتحان الوطني اش غتقول لي تكن اف والشي و اش ثلاث دول ولا دوال من اف دو ار ار. هاديك الساعة غدير لدينا اف. دابا حنا اش عندنا؟ حنا اش بغينا نبينو الضرب التجميعي يعني اف فاش في الشي اش غادي تحسبها، غيكون عاطيك اف وغيكون عاطيك جي وغيكون عاطيك اش، وغتحسب عاوتاني اف في جي في اش، غيكون عاطيك اف وغيكون عاطيك جي وغيكون عاطيك اش، في الاخر غيخرج لك متساوي. متفقين؟ يعني حنا شنو غنقولو بخلاصة تاع هادشي. لدينا لكل اف والشي و اش من اف دو ار ار والثلاثة، حقاش عندك ثلاثة عناصر ثلاثة دول، عندك اسدي اف فوا الشي فوا اش راه تتساوي اف فوا الشي فوا اش ولا لا؟ متفقين لحد دابا في هادي ولا لا؟ قلنا نذكركم واحد القاعده قلت لكم الا كان الضرب التجميعي هادي عوض الكتاب كنقدروا نكتبوها اف فوا جي فوا اش يعني كنحيدوا الاقواس. متفقين؟ دابا كيف شفتوا الضرب ها هو التجميعي، ضرب جميعي في مجموعه الدول. متفقين؟ قالك الشرط الثالث شنو هو؟ الشرط الثالث هو ان الضرب خاص يكون توزيعي بالنسبه للقانون بلس، يعني في الشرطات خاص تكون تبين. في الشرطات غتبين انه لكل اف و جي و اش كينتميو لاف دو ار ار والثلاثه، غتبين ان اف فوا جي زائد اش اش غادي تساوي؟ هي اف فوا جي زائد اف فوا اش، وكذلك جي زائد اش اف غتبين سمحوا لي في اف غتبين كتساوي جي اف زائد اش في اف. وإلا كان القانون في تبادلي كنكتفيو بعلاقة وحدة. متفقين؟ دابا بحال غتحاول تبين بحال دابا عندك هادي يمكن كاينه تقدر تنشر اف هي اف اش في جي زائد اف اش، كاينه هادي ممكن هادي تساوي هادي كاينه. خذ ثلاثه دول تيستي غيخرج لك هادي كتساوي هادي وهادي كتساوي هادي. خذوا اف دو اكس مثلا اكس زائد واحد جي دو اكس راس اش دو اكس خذوها جذر اكس غيخرج لك متساوي. دابا بما انه متساوي كي داير غتقول بما انه متساوي غتقول اذا الضرب راه توزيعي بالنسبه للجمع بالنسبه للزائد في اف دو ار ار. متفقين؟ حنا بينا الشرط الثالث
غادي تقولوا منه فإن بصح الصبار نقولكم واش تكتبوا اف دو ار ار حلقة صافي تسكت حلقة. دابا قالك تبادلية غتقول ولدينا يعني خصك تبينها هاي لكل اف والجي ينتميان اف دو ار ار اثنان لحقاش عندي اف والجي اف فوا جي كتساوي جي فوا اف هادي ممكن كاينه. اذا اف دو ار ار مزوده بقانون التركيب الداخلي بلس والضرب هادي سمحوا لي مزوده بقانون التركيب الداخلي بلس والضرب حلقه تبادليه. سمعوا لي سمعوا هادي اف دو ار ار مزوده بقانون التركيب الداخلي هو بلس والضرب حلقه متفقين. ولدينا لكل اف وجي كينتمي اف ار ار وكاري عندنا اف وجي جي فوا اف. اذا اف دو ار ار مزوده بقانون التركيب الداخلي هو بلس الضرب حلقه تبادليه متفقين. دابا بقى لنا الشرط خصنا نبينو انها حلقه واحديه. صانتو مزيان صانتو. دابا شنو هي وحده الدال شنو هو العنصر المحايد بالنسبه للضرب كلشي عارف هو واحد. دابا تختفاش في مجموعه تاع الدوال متفقين. مثلا انت دابا بغيتي تاكد من هذا القانون واش كيقبل عنصر محايد اش غدير؟ غدير لكل اف واش جي كينتميو لاش كينتميو عفوا اف دو ار ار الكل اوكار بحيث جي هو العنصر المحايد في مجموعة الدول. اش كتبنا بحيث جي هو العنصر المحايد بالنسبة لمجموعة الدول. عندنا سيدي اف فوا جي كتساوي جي فوا اف كتساوي اف. هاكاش كنحددو العنصر المحايد. بما ان القانون فيه تبادل كيفاش حنا دابا فإن يكفي ان نكتفي بقاعدة وحدة هذه غنحيدها غنكتفيو بهذه هذه كتساوي اف متفقين. دابا غنطلق منها غندير لدينا اف فوا جي دو اكس طبيعة الحال لكل اكس كينتمي دي دو اف ولا متفقين. دي المهم دي بصفة عامة صانتو ليا دي دو اف ولا دي بصفة عامة اش كتساوي اف دو اكس هادي شحال هي اف دو اكس فوا جي دو اكس اش كتساوي اف دو اكس يعني جي دو اكس اش غتساوي هي اف دو اكس على اف دو اكس هي واحد متفقين هي واحد. اذا دابا انا فين هو العنصر المحايد هو واحد تصلتو. سمحوا لي صح الصبر واش نحاول نقول لكم العنصر المحايد تصلتو لي. الدالة نكتب لكم الدالة نسميوها مثلا اش ولا جي ولا اللي بغات تكون اش الصورة تاعها اللي كتحقق لك الصورة تاع اكس هي واحد. الدالة تصنتو لي دابا الدالة اش التي تعطي صورة اكس هي واحد. هذه الدالة اش اللي كتعطينا صورة اكس هي واحد. الدالة اش التي تعطي صورة اكس هي واحد هي دالة ثابتة كتسمى دالة ثابتة. كانت جوج غتسمى كذلك دالة ثابتة. ولكن انت الا قلتي الدالة الثابتة حيدتي هذه مثلا قلتي اليوم الدالة الثابتة هي العنصر المحايد. واش الدالة الثابتة واش غيعرفها اف دو اكس واش غيعرفها الدالة اش دو اكس كتكون من اكس كتساوي 3 واش هذا عنصر محايد؟ لا. انا خاصك دير الدالة اش نقاط اكس نحو واحد هي العنصر المحايد للضرب في اف دو ار ار متفقين. ومنه فإن اف دو ار ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس عفوا اف دو ار ار مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب يقبل عنصر محايد وهو الدالة اش نقاط اكس نحو واحد. وبالتالي فإن اف دو ار ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس والضرب حلقة واحدة تبادلية وحدتها
الدالة هاي الوحدة تاعها. متفقين؟ المهم حنا قبيله اش قلنا الوحدة تاعها هي الدالة. كاين هاد اش كاين غيسميها او، راه كل وحدة دايرة تسمية. متفقين؟ وحدتها هي الدالة او دو اكس تساوي واحد. متفقين؟ المهم نتمنى حد دابا تكونوا استفدتوا معنا في هاد الحصة هادي. في الحصة المقبلة ان شاء الله غنحاول ندوز لكم التمارين التطبيقية تاع الحلقة ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.